السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ليديليس ام البنات. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفه اللي ان شاء الله غادي تشكروني عليها بزاف، لان حق هاد الوصفه انا هذه معتمده عندي في البرد. سيرتو دابا ملي كيبدا يتبدل الجو، يعني ندوزو من الصهد للبرد. فوالا فاسيلمون بنادم كيضربو البرد. وهاد الوصفه هذه عندي يعني معتمده، كنديرها في هاد الوقت هذا ديال البرد، كيبدا يبرد الجو. ووصفة اللي سهلة يعني، مضاد حيوي طبيعي، يعني تصايبيه في الدار، ما محتاجاش لي زونتيبيوتيك. دابا ان شاء الله ندوزو للمقادير، طريقة التحضير. بالنسبة لهاد الوصفة غادي نحتاجو الشريحة، التين المجفف، فوالا هو هذا، يعني معروف عندنا التين اللي غادي نقطعو. وعندي الثومة، فوالا، وعندي زيت البلديه، وغادي نحتاجو قرعه ديال الدجاج. فوالا انا غادي نستعمل هاد القرعه ديال لا كونفيتور. فوالا بالنسبه للشريحه، الشريحه ضروري ما نغسلوها، لان هاد الفواكه الجافه كلها كيديروا فيها مواد حافظه، يعني ضروري ما تغسل. انا كنغسلها 2 حتى 3 ديال المرات، وخليتها تنشف، يعني نشفات مزيان. ومن بعد كنزول ليها هاد الراس ديالها، فوالا، كنقسمها على 2 باش كنشوفها واش خايبه ولا زوينه، فوالا بحال هيدا. من بعد كنقطعها على 4 ولا على 6 على حساب واش صغيره ولا كبيره. فوالا خصها تجينا طريطفات صغورين، فوالا بهاد التقده هادي. فوالا يعني العمليه سهله. القطع ديال الشريحه ديالي غادي ناخذ هاد القطعه ديالي، وغادي ندير فيها الثومه، واحد 3 نفرقهم. ندير الشريحه، نزيد الثومه. الثومه ديجا كنعرفوا بانها مضاد حيوي طبيعي، يعني كتصلح للبرد حتى هي، والسعله. فوالا عمرته صافي. ودابا غادي نعمرو بالزيت البلديه، نعمر القرعه ديالي بزيت البلديه حتى يعمر عليها كامله. فوالا هاد التقده هادي. فوالا دابا غادي نخليه 24 ساعه صافي، ونبدا نستهلك فيه. كيفاش كندير ليه؟ المهم دابا كنغطي القرعه ديالي وكنحطها غير في البلاكار، ما نديرها لا في الثلاجه لا والو. ومن الليل كناخذ منه معلقه يعني فيها التين المجفف، وفيها الزيت البلديه. الثومه بلاش من ناكلوها، الثومه يعني كتبقى ديما بالزيت. اللي كيقدر ياكل الثومه يقدر ياكلها، واللي ما يقدرش يعني بلاش ما ناكلوها. انا سورتو انا بالنسبه لي كنعطيها لبناتي من يلاه كيبداهم الرواح لان من بعد الرواح ضروري كتجي الكحبه. كنبداها ليهم، كنعطيها ليهم في الليل. هي من الاحسن تعطى في الليل، ما تعطاش في الصباح. يعني خص الجسم يكون سخون. كنعطيهم معلقه في الليل، معلقه فيها الشريحه والزيت البلديه، وصافي وكياكلوها. ويعني كنتبعها واحد 3 ايام، وكيوليو لاباس، يعني كتكون بداتهم الكحبه وصافي. الحمد لله ربي كيجيب عليها التيسير. حقا واحد الوصفه اللي غزاله، انا مجربه عندي، ماشي مره ماشي 2، لا ليا لا لبناتي. غير هي بالنسبه لي زونفون، انا كنعطيها لهم من بعد 3 سنين. يعني ما عمرني جربتها في لي بيبي. البيبي كنظن شويه الثومه غتكون شويه مزهده عليهم. فوالا هذه كانت الوصفه ديال اليوم، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بلي لايك بلي كومونتير،
وتبارطاجيو القناه مع الاحباب والاصدقاء. دابا مبقى لي نودعكم ونقول لكم على بروشين فوا ان شاء الله مع وصفه جديده. مع السلامه.